ماذا تريدون من بيشمركة؟ والله حجي، دزونا لقحونا هنا. ماذا تريدون من بيشمركة؟ لماذا نحاربهم؟ حجي، دزونا هنا، ما اعرف كل شيء، يعني كل شيء دزوني هنا بالهاي السنجريه، لقحونا وخلوني هنا. أهل منين؟ انا اليوم جيت، هم لقحوني هنا. برو، بس دقيقة. هل أنت نادم؟ والله انا حيل متندم. شنو رسالتك لأبو بكر البغدادي؟ والله شو اقول له؟ ولا. ماذا تريدون من بيشمركة؟ لماذا تحاربهم؟ والله حجي، احنا يقولون على شو اسمه شريعة الله عز وجل. أنت مسلم؟ ها؟ أنت عراقي؟ والله اي، انا عراقي. أهل منين؟ موصل. موصل؟ ايه. هل أنت نادم؟ ها؟ هل أنت نادم؟ اي والله نادم. لماذا؟ والله ما طالع هيك، ما اعرف شو اقول لك. ما هي رسالتك لأبو بكر البغدادي؟ ما شو اقول؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. بيشمركة والأكراد مسلمين، ايش تريدون من بيشمركة وأكراد؟ والله حجي، يقولون شريعة الله، شريعة الله عز وجل، شريعة. ئەوە یەکێک لە پێشمەرگەکانە دیارتێنیتی، بەڵام ئای بەدەمەوە دەکات. چۆن بوو، چۆن ئەفسەری، چۆن بیری لەوە کرد ئێستاوە ئێوە بەم شێوەیە مامەڵە لەگەڵ ئەم دیلە دەکەن؟ ئەمە وا وەکو مرۆڤایەتی تعامل لەگە دەکەین، ئینسانەکە تعامل دەکەین، دیلە وەکو دیل تعاملی لەگە دەکەین. شنو وضع داخل موصل؟ شنو وضع داخل موصل؟ داعش شيء عن اكراد او عن كل عالم؟ يريد، يعني انا اقول لك إياه، يريد كل الدول تحكيم شرع الله عز وجل، يعني ايه، تحكيم شرع الله عز وجل. شنو برنامج داعش؟ يعني يريدون يحاربون كل الناس؟ كل الدول كلها يعني تصير حكم شرع الله عز وجل. ابو بكر بغدادي خليفه دوله اسلاميه، انتم يقولون خليفه دوله اسلاميه، هل الان بالموصل؟ ما اعرف، ما حد يعرف وين. انت ما تشوف ابو بكر بغدادي؟ لا والله، والله ما شفت.